السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا اسمي دينا ودي قناتي، تشتركوا فيها وتعجبكم ان شاء الله. انا هعمل لكم النهارده كفتة الرز، ازاي تطلعيها ما تبقاش مستوية بزيادة قوي وتبقى طعمها مظبوط وتبقى متماسكة كده، ما تبقاش مهرية. طعم اللي انا عاوزة اقوله لكم في الفيديو ده جميل جدا جدا جدا. انا كنت جايباها مجمدة من محل اللي هو بتاع القوات المسلحة، وصبعتها كده ورحت شايلاها في الفريزر شوية تبقى متماسكة. بعد كده جبت طاسة فيها زيت وحمرتها زي ما انتوا شايفين، واقلب فيها كده عشان تاخد من الوشين اللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده. وبعد ما اشيلها من الزيت اصفيها واركنها على جنب، واقول لكم بقى هعمل ايه الخطوة اللي بعد كده. ما تنسيش تحطي لي لايك واشتراك للقناة اللي اول مرة يتابعني. في حلة تانية فيها شوية زيت ومعلقة سمنة كده كبيرة حلوة وتومية مفرومة، بدبلها كده مع بعض كده في السمنة والزيت، ولحد ما يديني لون حلو كده اروح دلق عليه بالصلصة المعصورة. انا كان عندي صلصة في الفريزر مجمداها يعني مفرزاها، طلعتها كده فكت شوية والباقي مجمد لسه. هسيبها لحد بقى اما تفك وتتسبك معايا، وبعد ما تتسبك هزود الصلصة مية بس عشان ما تبقاش تقيلة قوي يعني. ومعايا هنا تومة، ومعايا هنا بقية التوم اللي انا كنت حطاه في الاول، ملح وفلفل اسمر وكمون وكزبرة ناشفة ومعلقة سكر عشان بس الحموضة. ومعايا برضو فلفل ارناؤوطي اللي هو المجفف ده، بيبقى حامي كده جميل جدا بس حامي قوي قوي يعني. حطيت كده معلقة منه صغيرة. والبهارات بتاعتي بعد ما حطيتها نزلت بالبطاطس بعد ما تستوي شوية كده يعني تدخل في السوا زي ما انتوا شايفين، بتك عليها ما تبقاش جامدة ولا ان هي مهروسة قوي. بنزل بالكفتة. الكفتة ما بتاخدش وقت على النار لانها هي متحمرة، وانا ما بحبش اسويها قوي في الصلصة عشان بس ايه ما تتهريش. هي كانت معايا بعد ما طلعتها كان هو ده السوا بتاعها المظبوط. بعد كده ما دخلت السكينة فيها ولقيتها استوت، طلعتها بقى فرغتها في الطبق. كنت عاملة معاها رز بالشعرية جميل جدا برضو، وكانت اكلة وجبة متكاملة ما عملناش جنبها حاجة غير شوية سلطة. والحمد لله على كده. لو وصلت لحد هنا ما تنسيش تحطي لي اللايك والاشتراك. ودي قناتي وانا اسمي دينا. يا رب تعجبكم كل جديد انا بعمله تستفيدوا منه، واكون عند حسن ظنكم. بصوا هي ولا مهرية قوي ولا جامدة قوي، انا السوا بتاعها كان مظبوط حلو جدا، والرز كان طعمه جميل بصراحة. وطبعا انتوا عارفين اما الواحد بيعمل كفتة الرز دي قبل ما الواحد يحطها في الصلصة بيكون نصها اتاكل. فانا بعمل ايه، بسبك الصلصة الاول وبعد كده يعني ده في المعتاد ان انا بسبك الصلصة الاول، واول ما تتسبك اروح بقى معلقة على الزيت واحمر واروح اشيل من التحمير احط في الزيت على طول، احط في الصلصة على طول. دي كانت طريقتي المعتادة. بس النهاردة كده ايه كانوا الولاد كانوا نايمين، فانا رحت بقى ايه يوم المدرسة وناموا، فانا رحت عملت الاكل كده وهم نايمين. بس اشوفكم على خير الفيديو الجاي، مع السلامة.